مرحبا بكم في الجزء الثالث والأخير من برنامج وحش الشاشة. في هذه الحلقة الاستثنائية الخاصة موضوعها الرئيسي العدالة الانتقالية والتقرير الختامي لهيئة الحقيقة والكرامة. ضيفنا الأستاذ خالد الكريشي، النائب السابق لرئيس هيئة الحقيقة والكرامة ورئيس لجنة التحكيم والمصالحة والمحامي والناشط السياسي المعروف. وأيضا نستقبل معنا في آخر هذه الحلقة كرونيكور قناة التاسعة الأستاذ مقداد السيد. أهلا وسهلا. ضيفنا أيضا الأستاذ الناشط السياسي المستقل سي سمير عبد الله، وأيضا الوزير السابق والناشط السياسي والوزير السابق الأستاذ حاتم العشي. به سي خالد الكريشي، عندك ما تضيف في حكاية التعويضات باش تسكروها؟ لا، هو أنه التعويضات هذه هي حق ماهيش منا من أحد، والعديد اللي كان رفع شعار بقداش كيلو النضال وشن في حملة على الهيئة في مواقع التواصل الاجتماعي في وسائل الإعلام ما تجراش أنه يتصل بي بالخاص يطالب بالتعويض في الملف وفي دفع نحو استكمال ملفه للحصول على التعويض المادي. جاء ثم شكون اتصل بي؟ عديد من الأطراف اللي هم يملؤون الدنيا صراخا ومس من الضحايا بقداش كيلو كيما شكون؟ هم نفسهم عديد الاسماء المهمه في الساحه السياسيه. واثنين احنا في البرنامج الشامل جبر قلت انا ما نذكرش اسماء. السيد حما الهمامي يكذب مثلا انه طلب تعويض. لا احنا ما تقولش حما، يعني من حقه احنا مش نعطوه قرار جبر ضرر فردي، وهو اي ضحيه يحب يتنازل ما يلتجاش صندوق الكرامه وحر. باهي ثلاثه، احنا في البرنامج الشامل لجبر الضرر حطينا فصل قلنا انه لا ينتفع بالتعويض المادي كل من تقلد منصب رئيس، وزير، رئيس حكومه، قنصل، سفير بعد الثوره او عضو هيئه تعديليه ما عندوش حق في التعويض، ما ياخذش تعويض المادي. مكافاه معناها نوع من معناها المكافاه نتاعو بالنسبه حتى نيلسون مانديلا خذا مكافاه اللي هو ترأس جنوب افريقيا فالمغرب العابس في طرق العداله الانتقاليه. سي مقداد مرحبا بك. مرحبا بك سي مقداد. بارك الله فيك سيدي. انا كنت نتابع فيكم تبارك الله معناتها حوار هذه حكايه التعويضات والجبر الاضرار وهيئه الحقيقه والكرامه والجو هذا الكل. يعني جاء الوقت اللي الحقيقه والكرامه عملنا لها هيئه، هذه حاجه مهمه ياسر. معناتها لا فيريتي الا دينيتي، الحقيقه والكرامه. باهي. وانا شخصيا ساعه قبل كل شيء سي سمير يعرف انا انسان ميديوم، ما نحبش الاقصاء وما نحبش ما نعرفش انا. انت ما تعرفش؟ ما نعرفش. ما لهاك باش تعرف تو، وما نحبش التطرف. وانا تلك المراه رئيسة هيئة الحقيقة والكرامة، وكان لها احتراما كبيرا لتاريخها، امرأة مناضلة حب من حب وكره من كره. بعد المقدمة ذي وسيادتك أنت زاد كذلك معناتها معرفة قديمة. أما أنا عندي سؤال يعني بصراحة ما أسمع كلامك أصدقك، أشوف أمورك أستعجب بكل صراحة. كيفاش هذه من الباب، من اللي أنت داخل من الباب تحس فما ريحة الفساد المالي. أبا؟ وي في الهيئة نتاع الحقيقة والكرامة يا ولدي من الباب، من العتبة بالريحة هو الفساد مش الريح أكثر. أنت داخل من الباب، المدخل نتاع الباب خسروا عليه 48 مليون أرقام وزينة وزخرفة والدنيا. لا سي خالد مش كيفاش كلام هذاك كلامك معناتها فساد. هذا قلناه قبل حتى من الاول للسيدة سهام بن سدري. بطبيعة الحال وقت اللي تلقى امور كيف هناك. وانا زدتك حاجه اخرى يا سي مقداد. انا زدتك حاجه اخرى يا سي مقداد. خلينا نكمل كلامي ساعه بعد خذ 48 مليون على الباب. ما هو احكي ارقام وكذا. باش نأكد كلامه اتهامات بالفساد من اعضاء وقيلوا من داخل الهيئه كما مش من برا. زهير مخلوف لا وغيره خلي نكمل الانترفونسيون. هما من 15 قعدوا 9. خلي نكمل باش نرجعوا تو باش ترجعونا للتالي. رئيس دائره في المحكمه الابتدائيه الاستاذ احمد الصويب معناتها ماهوش في المحكمه الابتدائيه، هو في المحكمه الاداريه. المحكمه الاداريه سامحني. المحكمه الاداريه زميلي قرا معايا سيتيرا سابق توا محامي. ايش بيه؟ ايش يقول احمد الصويب؟ يقول اللي فما شبهات فساد كبيره ياسر داخل الهيئه. معناتها انسان يعرف شو يقول، معناتها يتكلم وانت بحجج ثابته. وانت نقول انا حسب المتابعات معناتها بارتو تحس فما اتهامات
كبيره ياسر. يا سي مقداد تحس بالله يا سي سمير تحس يا سي ثم- سمير يا سمير لا بربي يا سي مقداد انت تحس اللي فما وقت اللي فساد، تلقى تحس بالاحساس وقت اللي الفساد. تلقى الفساد هو بالوثائق. كان نائب رئيس ما عندكش حاجه غادي. خليه يجاوب عليه خاطر ماهوش يجاوب على بالله يا الاحساس. سمير يا سمير مش كنت نائب رئيس هي بعد مرينا في الحكم محكمة إدارية وبعد الجلسة اللي صوتت لعدم التمديد لهيئة الحقيقة والكرامة في مارس على أساس أنها بربي لا ما ندخلوش في النقاش هذا. علاش؟ جبدناه قبل 20,000 مره. وقتاش؟ التمديد والاستقالات والفساد. نواب احنا عندنا مواضيع عندنا جلسات عندنا شويه وقت وبرشا مواضيع. قدموا مؤيدات تثبت الفساد. يا سي سمير تثبت الفساد. يا سي سمير رجعت رجل للنقطة قانون بتاعك. يا سي سمير راك رجل قانون ما تحكيش هكا نحكي لك على نواب ما تحكيش ايه النواب راهم يقولوا الكلام اللي يحبوا نواب راك رجل قانون عندك مؤيدات عندك ملفات قدموا مستندات لا مش صحيح في الجلسة العامة لا مش صحيح والكاميرات تصور يا سي سمير يا أخي زهير مخلوف واش دليلك شوف يا نواب شوف يا أخي زهير مخلوف واش كان في الهيئة هذه شوف الاسطوانة المشروع هذه تو باش نقدموا هذه اصبحت من الماضي الهيئة كملت مهامها ومواصله استهداف الهيئه راهو ما يفيدكم في شيء لان شوف سامحني استهداف مسار العداله الانتقاليه لانه جربتوه قبل من الاول من اللي بدينا من الاول انهار والاستهداف الاعلامي والقصف الاعلامي والاستهداف التشريعي لا يولي يستهدف من حقك واللي ينقد يولي عدو مسار العداله الانتقاليه راهو لا يقبلون النقد هذه جنات النعيم والناس مليقه كان تحبونا يقبلون النقود مش النقد. ما علاش 20 23 سنه التالي ما لا سماح بوسوا بعضكم وفات الحكايه. لا انا نحكي لك على القانون خليك ارجع 50 سنه مش انا قلت يا مقداد يا اخي دور القانون هو زميلك وانت انتخابك صار بصفه غير شرعيه يا ودي انا فهمتني؟ بيان سور هو اعترف في ذلك. باهي صباح باهي طويله الماضي انا احكي في الماضي انا ما نردش ترد عليك لان ما نردش ترد عليك انا رجل مستقبل اللي يهمنا مستقبل التوانسه اني الهيئه اصبحت من الماضي اللي تفيد في اللي تذكر فيه ما يفيد التوانسه في شيء ما توانس شيء باش تذكر انت في لانه المهم في العداله الانتقاليه ما هو الزمن الماضي هو جامد. عندك عينه نتاع فساد غادي؟ نعم عندك عينه نتاع فساد معناها تحب تحكي عليها؟ والله يعني قلت لك ثم العديد من الامور. مش تحكي انت بالله في سمير مش تحكي انت في الماضي عندكش حاجه احنا راه امور لا مانيش نحكي في الماضي كل شيء شوف مانيش نحكي تقارير انا عملت قدمت ايش دخلك حاجه شوف انا في الماضي انا انا راجع في اليونات نتاعي وانت تعمل لي فوسكوبيه كي وتقول لي زعما تحكي في الماضي خاطر تلقى سبحان الله لا ما تجيش كي من ربي انا السيده سهام بالسدرين خرجت بتصريح معناتها نكتوا عليه برشا التوانسه ولا كانوا يضحوك. قالت انه ثم منجم ذهب اكتشفتوه في الوثائق في الكيف منجم ذهب في الكيف معناها وقع التعتيم عليه وقع استغلاله سرا عن طريق شركه خفيه الاسم معناها كذا من منطقه معناها من جنه ضريبيه ولا حاجه هكا. وقالت معناها من الاول معناها التصريح عمل ضجه انه فما منجم ذهب في الكيف بن عليه تستر عليه وكذا واستغلوه سرا ومشى في الجيوب. ولكن خرجوا الخبراء احنا عندنا خبراء ومهندسين بالشركه التونسيه للخدمات المنجميه بالكيف تي ام اس اعطينا اسماء تي ام اس خبراء ومهندسين اعطينا اسماء علاش نعطيك في اسماء؟ لان غير موجودين صدرت في الشارع المغاربي اللي هي جريده خذتها الشارع المغاربي ما عند الطاب والطاب هبطت بديباج هم نكذبوا الطاب احنا والشارع المغاربي نصدقوك انت ما ثماش اشباح الشركه موجوده هذه ما كذبتش ما ثماش خبراء شركه خبراء تي ام اس هي بيدها الشارع المغاربي حكايه قالت خبراء اشباح يكذبون هيئه الحقيقه والكرامه قالتش خبراء اشباح قالت خبراء ارجع لها هي ما قالتش كلمه اشباح المغاربي خبراء اشباح ما همش مذكورين بالاسم ما ثماش خبراء هذيك يا ولدي فضلوا عدم الافصاح في هوياتهم موجوده في الصحافه ذي موجوده فما مصدر يقول لك مصدر رفض الافصاح عن اسمه. انا نجم نجيب لك مصدر خاص انا توا نجيب لك مصدر من وزاره الداخليه ونقول لك اعطاني الملف الفلاني ورفض الافصاح عن اسمه هو من حقه حتى في القانون. هو افاد خبير دون ذكر استاذ جامعي الافصاح. خليني علاش خلينا نكمل معلومه. خبير واستاذ جامعي خبير في قطاع المناجم ومهندس في معالجه المعادن ومهندس في المناجم. قالوا لوكاله افريقيا تونس افريقيا الانباء اللي هي وكاله كبيره رسمية. وكاله عريقه ورسميه
وما تلعبش بالمعلومات. هي تلعب بالمعلومات، تشتغل في لا السريه. ما تلعبش استنى، تشتغل في السريه. خلينا نكمل. طب الاشباح انه الماده الموجوده في جهه الكاف ليست سوى ماده البيريت. ان شاء الله نطلع البيريت. ذهب المجنون، هي ذهب المجنون. ان شاء الله نطلع نطقتها صحيحه. او ما يسمى بذهب المجانين التي تعرف بتركيبتها الكيميائيه. يعني امور تقنيه. المهم ما نحبش نكسر روس العباد بالامور التقنيه، ما يفهموهاش زايد، ولكن المهم انه الماده هذه ما عندهاش علاقه بالذهب، وما فماش منه منجم الذهب. والسيده سهام بن سدرين يبدو انها تسرعت في هذه المعلومه. لا، هو المعلومه مبنيه على وثيقه موجوده بارشيف الرئاسه وتحصلنا عليها، هي مراسله للرئيس الاسبق حول اعلامه بوجود منجم للذهب. اي ما فماش هي بعد رئيس هيئه لازم تتحرى وتثبت وتعطي معلومه صحيحه. تبقى وثيقه رسميه، المعلومه تبقى وثيقه رسميه. حتى اللي كذبوا يعني التكذيب بقي في اطار عمليه شبح. وثيقه برك ما وقعش البحث فيها. لا هو وثيقه هو جستم سيحات مش من دور الهيئه انها تبحث وتتحرى قبل ما تطلق تصريح كما هذا. ما نعرفش هي شنو قالت بالضبط. هل قالت معناها انه السيده سهام عثرنا على وثيقه ولا قالت عثرنا على منهج؟ قالت عثرنا على وثيقه واتضح انه المنجم الذهب هذا الرئيس بن علي الرئيس السابق معناها تعمد تعتيم على المنجم هذايا، وقعد يستغل بصفه سريه غير معنى وغير رسميه وغير قانونيه، كانه فما نهب للثروه نتاع الذهب. كان المنجم هذايا ثم منجم اخر حاب نقول لك عليه، انت في بالكش بيه يا اخي. ما ثم كان اضرار ماديه وماليه، ثم اضرار معنويه. ثم منجم اخر سيدي عاودوا ناس امنيين وتحكم فيهم ابتدائيا واستئنافيا وتعقيبيا، وتحب انت عاودت الهيئه حيرت لهم ملفاتهم من جديد. هذه حاجه اخرى. هذه من بعد شويه باش نحكيو. 3 بوان دو سسبونسيون. هذه باش نحكيو فيها. هذه ماهوش منجم عاد. قلت لي ثم منجم اخر. هذا مش حفران، ما منجم عليها في السماء ما في اللوط. تفضل. توا هذه قالوا عثروا على وثيقه. معناها نزربوا فيه شويه. عثروا على اولا هل تاكدوا من صحه تلك الوثيقه؟ هل انها وثيقه اصليه ام لا؟ سؤال الاول. ثاني، احنا 9 سنين بعد 14 جارفي. 9 سنين. والهيئة نذكرك عندها كل الوسائل باش تقوم بالأعمال الاستقصائية الكيف هينات في الجمهورية التونسية للتثبت من صحة المعلومة أم لا. وراتوش المنجم هذا. سيد توا كذبوا. وراتوش المنجم هذا. معناها تشوف تم تكذيبها من طرف مؤسسة شركة. مؤسسة هذه تتبع الدولة مش شركة خاصة. شركة رسمية. هذه لا هيكل رسمي، مؤسسة رسمية. مؤسسة رسمية. والخبر تنقل في وكالة أنباء رسمية. اثنين، معناه شوف الاستخفاف بعقول التونسيين من اللي حكينا بآلاف المليارات وما فما حتى شيء في الشقاقة الصحيحة. في الشقاقة هي باختصار حبت تعمل بوز السيدة سهام بن سدرين. هذه مهمة يظهر لي حبت تعمل بوز. دورتها يجي يقول لك دورتها بوز كيما دورتها بوز في الوثائق اللي ولينا احنا مستعمرين وشكت في تاريخنا المجيد. بربش تقول لاولادك يا سي سمير غدوة ولا اليوم يفتخروا بتاريخهم اللي تشكك فيه. احنا ما عادش مستقلين ومستعمرين ووثائق سريه، ونقولوا ورئيس الجمهوريه يقول لك هذه الوثائق الاصليه نتاع الاستقلال موجوده بمركز الارشيف الوطني. شوف يجي يقول لك هذه سياسه الراجل بهذاك يلزموا يتكلم. احمد تو هيئه الحقيقه والكرامه كملت المهمه نتاعها وفات معناها عملت ال5 سنين نتاعها وعملت التقييم نتاعها. احنا تو شنو باش نعملوا بعد؟ هذه هي اللي عندنا اللي بال فايده. لا ثم ملف كبير احنا يلزمنا نحكيو عليه، هو المحاكمات من جديد. فما ناس قاعدين يتحاكموا من جديد اليوم. صدرت احكام الدوائر الجنائيه المختصه بالعداله الانتقاليه. الدوائر الجنائيه المختصه اللي اثارت ضجه كبيره، هي موجوده في القانون، ولكن القانون هو وضعي من وضع البشر. شوف ثم ناس قاعدين يتحاكموا من جديد. صحيح. في دوائر انتقاليه معناتها مختصه. قضية إشكالية حتى المحكمة ولات في مأزق تو. ولات في مأزق خاطر ثم قضايا مازال جارية. ثم بطاقات ثم الناس قضايا تاع شهداء الثورة ضد سي عبد الله القلال، ضد سي قنجوعي، ناس ولات شادة ديارها. ثم قضايا تاع شهداء الثورة رجعت من التعقيب وهما تبرئوا قبل. وفي نفس الوقت الناس اللي غاديكا موجودين في يعني في الدوائر هذه إشكال كبير. أنا ديما نقول في رأي
قاعدين تو يحضروا في يعني قانون. في قانون باش يكملوا خاطر المسار تاع الانتقاليه تعثر معناها في المراحل الاخيره نتاعو. دونك ممكن هالقانون هذايا وبالطبع باش يعمل جدل كبير. ثم ناس باش تقبلوا، ثم ناس مش باش تقبلوا. اما نتصور انه باش نلقاو فيه بعض الحلول. القانون الجديد هذايا نتصور باش نلقاو فيه بعض الحلول، وخصوصا المساله نتاع الدوائر هذيا معناها هو في القانون موجود، راه ولا اتصال قضاء ولا حتى شيء، لكن للاسف على المستوى معناها المنطق والذهن وغيره معناها كيفاش واحد معناها ثم ناس مازالت مثلا كي خرجت من الحبس عداو 3 سنين وعداو كذا يلقى روحه من مرة أخرى وأعرف معناها حتى التأثير النفسي تأثير شديد جدا معناها ناس مرضى لكن يلزم ثم حل ثم حل يحفظ النظر في هذه الملفات أمام المحكمة من جديد. يقولوا اللي هي صارت بصفه انتقائيه اللي بفائده انه الحل يحفظ حقوق اصحابه الاخرين الحل يحفظ حقوق الضحايا وفي نفس الوقت يحفظ حقوق الناس يعني اللي انتهكوا الزوز. هذا معناها ما نعرفش انا القانون الجديد ما طلعتش عليه، اما نتصور نلقاو فيه بعض الحلول. ثم مبادره في القانون الجديد اللي هي مبادره من حركه النهضه هي مبادره برك والقانون صاغته الحكومه. اي والقانون هما زاد معناها الحكومه تعرف فيها صيغه تعفو انه الحكومه فيها حركه النهضه فيها حركه النهضه والكلهم تو حركه النهضه بيدك قاعده تناقش فيه وتطلع عليه. بالله باش نبسطوا خاطر مساله قانونيه بسطوها في على الساده المشاهدين. راهي وصمه عار على جبين تونس اللي تحب تكون بعد 14 جانفي دوله قانون. خاطر طالب سنة أولى حقوق يعرف اللي لا تجوز محاكمة شخص من أجل جريمة مرتين. لا مشكلة قانون معناها في العالم أجمع والمعاهدات الدولية اللي صدقت عليها تونس وللأسف القانون موجود والقانون باطل وبرا الدستور غير الدستور غير غير الدستور غير سامحني غير الدستور والهيئه يعني حاجه ما تنفذوهاش وقانون العداله الانتقاليه الكل تساغ في المجلس التاسيسي اللي كانت الاغلبيه نتاعو حركه النهضه ومشتقاتها. فهمتني المسار البوصله نتاعو كانت الحقد والكراهيه باش تشري الموقف بكى التوانسه الكل. الاستاذ احمد فريعه على خاطره شد 24 اور ولا 48 اور وزير الداخليه وبرئوا القضاء بعد 14 جانفي مش قبل برأه مثل ما برأ قيادات امنيه القضاء العسكري. عاودوا استدعاء اللي ترشق في بلاتو تلفزي وبكى. علاش؟ هذه مصالحه، هذه حقيقه. هذا الحقد الاسود اللي بثيتوه في الشعب التونسي. شيطنتوا تاريخنا، خونتوا القيادات، خونتوا الزعيم بورقيبه اللي انشر التعليم وعمل الصحه وبنى دوله. فهمتني؟ الواش هذا الكل لخدمه الاجنده نتاع الحزب اللي سماكم هيئه الحقيقه والكرامه واختاركم. انا نتشرف بيك ونفتخر بيك كاستاذ وكزميل، ولكن المشكله الاكبر عنوان لفشل هالمسار هذا الكل اللي تكلف علينا 54 مليار اكبر عنوان للفشل اسمه سيام بن سدري. تفضل. اولا ساعه هو يعني باش نبداها من الاخر من اللي يكمل. هو مشكله البعض وخاصه من رجال القانون والزملاء يعاملوا في العداله الانتقاليه وكانها عداله جزائيه تقليديه، وما همش معترفين بالمسار العداله الانتقاليه وبالدستور الفصل 148 نقطه 9. يعني حاجه القانون هذا موجود قبلنا احنا، قانون العداله الانتقاليه والدستور موجود قبلنا، جينا لقيناه معنا نفذنا القوانين ما حطتناش رايه اي حزب سياسي. احنا انتخبنا المجلس الوطني التاسيسي مهيمن عليه اللي مهيمن عليه الاحزاب اللي الاغلبيه موجود انذاك. ثلاثه هذا هو المهم الواحد. رانا الدوائر القضائيه المختصه ماهيش نفسها العداله الجزائيه التقليديه بتاع القضاء. راهو ثم الفصل 148 فقره 9. اذا كان ما تحبوش تعترفوا بالدستور قولوا لنا ما نعترفوش بالدستور، تفضلوا برا عندكم اجراءات غيروا الدستور نقحوه.
غير قانون العداله الانتقاليه تنظيم الواحد تلتزم في دور بالنسبه للمحاكمه. راهو شوف راهو ثم شكون يعني تواجد مع المحاكمه، راهو احنا مجبرين نعيطوا لهم يجوا يعملوا صلح. جاونا العديد من الشخصيات اللي محسوبه على النظام السابق، فيهم وزراء اعترف وفي تساهم في تفكيك منظومه الفساد والاستبداد. سكرنا الملف ما حلناش عدم القضيه المختص. الأغلبية رفضوا أنهم يجوا. الأغلبية رفضوا. إذا كانوا يرفضوا الأغلبية علاش رفضوا؟ لأنهم يتهموا لا مش رفضوا، لأنهم هم كانوا لا فما برشا رفضوا مطمعينهم. ثم شكون يعترفش بالهيئة، فما شكون يعتبر الهيئة مسيسة، ثم شكون اللي مطمعينه بقانون عفو كما عملوا له قانون المصالحة الاقتصادية، مش نعملوا لكم قانون عفو ما تمشوش الهيئة. وهاو جاء توا كملت الهيئة جابوا المبادرة هذه لاستكمال المسألة العدالة الانتقالية. النقطة الأخرى اللي باش نخدم بها توا يا رسول الله أنا توا نسمع في كلام ما حققتش المصالحة وإصلاح المؤسسات. راهي المصالحة وإصلاح المؤسسات وحفظ الذاكرة تتحقق بتنفيذ التوصيات اللي موجودة في التقرير الختامي. سي خالد الوقت يجري. الهيئة ذكرت أيضا في تقريرها الختامي أنه رئيس الجمهورية الحالي السيد الباجي قايد السبسي مورط في جرائم تعذيب حين كان وزير داخلية من سنة 65 إلى سنة 69، وطالبته بالاعتذار علنا للضحايا باسم الدولة. يعني ملف جبتوه للباجي قايد السبسي قديم. ثم ناس فسرت انه لانه ثم اغراض بين سهام بن سدرين والباجي قايد السبسي، ثم معناها حساسيه كبيره ياسر لاسباب سياسيه. معناها من كل جبتوا الملف نتاع الباجي قايد السبسي بالذات بين الرئاسه والهيئه. معروف هذا. شوف رئيس الدولة بصفته رئيس الدولة المعنوي ليس بصفته الشخصية مطالب لا قلت مرت بصفته وزير داخلية من الضحايا الذين مورس عليهم انتهاك. في المغرب الملك محمد السادس اعتذر من الضحايا نيابة عن والده نيابة عن الدولة المغربية. الباجي مطالب بالاعتذار. يعني هو رئيس الدولة مطالب بالاعتذار بصفته رئيس الدولة. القانون مطالب بالقانون ولا سواء هو او بعد اللي بيجي في الانتخابات المقبلة هو باش يبقى او غيره باش هو مطالب بالاعتذار بصفته رئيس الدولة. لا ما انتم خرجتوا له ملف انه متورط في التعذيب وقت اللي كان وزير داخلية عام 65 1965. هي كانت ملفات موجوده نظرنا فيها احنا بحكم انه ثابت هذا انه مورط في التعذيب. شنو مسؤوليته في التعذيب اللي صار؟ لا موجوده هي كلها، هو مضمن بالتقرير الختامي، لكن هو المهم هو راهو تجاوز تلك الانتهاكات عبر الاعتذار من الضحايا وعبر جبر ضررهم لتحقيق المصالحه الوطنيه اللي تجي في مطالب باش يعتذر لهم الضحايا ذوك. يعتذر بصفته رئيس دوله. واضح. بصفته رئيس دوله ككون رئيس دوله سواء هو باش يبقى او غيره باش يحل مكانه مطالب بالاعتذار من الضحايا. هي راهو ثقافه الاعتذار رانا نتعلموا احنا التوانسه كيفاش نعتذروا عادي. ما عندناش على ثقافه الاعتذار، عندنا ثقافه اللامبالاه، ثقافه يعني نفهموا في كل شيء وفي نفس الوقت ما عندناش ثقافه قبول الاخر. احنا اكتشفناها في الهيئه ما عندناش ثقافه قبول الاخر. لا الهيئه تتعرض معناها الهيئه ما حولهاش اجماع بالكل. قسمت التوانسه مقسومين التوانسه حول الهيئه، حتى السلطات مقسومه. رئيس الحكومه اليوم يرفض باش يقبل من عندكم التقرير النهائي الختامي. رئيس الجمهوريه قبلكم وقبل من عندكم التقرير ولكن بطريقه همش شويه، حتى تصويره ما عملهاش. رئيس البرلمان حاجه اخرى. يعني ما فماش اجماع داخل الرأي العام في الأحزاب السياسية في المؤسسات الرسمية. يعني هذه الهيئة في الكون ثم شكون يقول ثم شكون يقول لا حازم على الإجماع. لا سامحني مؤسسة هيئة مقاومة الفساد ما ماش إجماع حولها. أنت تشوف أنت الانتقادات تشوف البيانات ثم شبه إجماع. ما ماش حول إجماع. لا ما ماش حتى إجماع. سامحني الرسول صلى الله عليه وسلم ما حاجة على الإجماع. التشكيك هذا بسبب الله سبحانه وتعالى ما حاجة على الإجماع. هذا عمل بشري راهو التشكيك بسبب الرئيس نتاعه. هذا شوف هذه مشكلة، لأن هذه مشكلة المسار من طرف الآخر. تتصور لو كان قادسي خميس شماري رئيس كان يصير لو استقال قبل ما يترشح. استقال ما ترشحش هو للرئاسة. لو كان ترشح للرئاسة وقعد رئيس بالسدين الرئاسة. أنا ترشحت. المشكل اللي عندنا توا نفسانيا الشعب التونسي نفسانيا. يعني بعد 5 سنين في المسار نتاع العدالة الانتقالية ذي مازالت الناس تحقد على بعضها، مازالت بل بالعكس ولات اكثر واكثر. ما نعرفش معناها في الاصل معناها يلزمنا نحسوا انه بالحق معناها ثم ناس اعتذروا ثم ناس تصالحوا ثم ناس هذايا الى حد اليوم ما ثم منه شيء. معناها مانيش عارف معناها. لا انا حبيت سؤال صغير سي خالد سامحني. انت في تدوينه تعرف قال معناتها انا حسيت اللي ثم
نوعا ما تعصب معناتها هكا زايد شويه دوزه. وقت تقول سؤال الى حكومه الفشل بالمؤيدات والارقام الموجوده، اعطوني ملف وحيد نجح في تونس غير ملف العداله الانتقاليه. صحيح. طبعا جاوبوني سؤال جاوبوني عليه، اعطيني ملف وحيد. وهذا بقرار السيد رئيس الجمهورية. رئيس الجمهورية في خطاب 20 مارس توجه للحكومة قال لها هاو الفشل بتاعكم، هاو نسبة التضخم، هاو نسبة المديونية، هاو نسبة ارتفاع الأسعار، أقر اللي هو فاش. أعطيني ملف نجاح مسألة العدالة الانتقالية، مش أنا قلته، قالت المؤسسات الدولية، المنظمات الوطنية. شوف بيان صادر يوم 10 أفريل 2019 في التنسيقية الوطنية للعدالة الانتقالية برئاسة المرحوم. لا والله لا. في المنظمات الوطنية كلها. شنو النجاح؟ رجعتوا فلوس مليار و800. رجعنا. تصالحتوا مع المعنيين بالمصالحة. واحد برك هو السيد سليم شيبو. لا مش واحد، هم 8. إضافة إلى ذلك ثم شوف يعني إذا كان أنت تحكم تعال نتحاسب احنا بالأرقام والمؤيدات. تقريرنا الختامي أعطيني المهام اللي أنت كلفت بك، هيا ماذا حققت منها وماذا لم تحقق، واش تحاسبوا. إضافة إلى ذلك هذا عمل بشري راهو، هذا النقص. تو أنت تلقى أنت عمل بشري كامل مش كامل، احنا عملنا فيه أخطاء تقرير نعم، في نقائص. حسين سي خالد انا اللي استنتجته انا كل حد يرى في رؤيه جبت ملح فليه، كل حد يرى في روحه ناجح. في نقائص انا قلت كامل يا مقداد، في نقائص تقرير في نقائص، وهذا طبيعه عمل البشري. سي سمير انا كيف نشوف منسوب الحقد في البلاد، في الشارع، في وسائل النقل، في المقهى، في مقابله الكره. حقد على شنو؟ الحقد القلوب مازالت الناس تغلي من الحقد، والساحل ضد جنوب وجنوب ضد شمال. دخلنا في هذا وذا داخل والشعب التونسي والوحده الوطنيه تقسمت. علاش تقسم؟ شو تدخل اللي نحكي فيه؟ لا على خاطر ما هدف المصالحه هي مصالحه الشعب التونسي مع ذاكرته ومع ذاته ومع اجياله ومع الشرائح السياسيه المكونه للشعب التونسي. شوف المشهد السياسي، شوف المشهد الأخلاقي، شوف المشهد الاجتماعي، شوف الكم الهائل من التوترات اللي قاعدين ينظروا له باسم التدافع الاجتماعي كذا. انا شوف ايش اقول لك بربي، خليني راهو زاد الجرأة. شوف سامحني، الجرأة انك تقوم بالنقد الذاتي بتاعكم. وشهد شاهد من أهلها من خميس الشماري إلى آخر يعني مستقيل من 15 قعدوا 9 الكلهم يكذبوا وانتم صادقين. مسار فاشل ومنظومة فاشلة. أنا متألم من حاجة مش هذا رايك الشخصي، هذا رايك منظمات دوليه ومنظمات وطنيه. لا بكري اقرا منظمات، اقرا تاع التنسيق الوطني، اقرا البيان. صحيح بكري اعطيتك التنسيقيه المستقله نتاع العداله الانتقاليه والرابطه التونسيه للدفاع عن حقوق الانسان واتحاد الشغل والمجتمع المدني. هي تسلم التقرير الختامي الرابطه يا سمير. بكري البرنامج اعطاك راي الشارع. الرابطه تسلم التقرير الختامي. هذيك عاينه من الشارع التونسي. خلينا نرجعوا بلا نقطه وحيده في العداله الانتقاليه في تونس كي نجحت. احنا راهو توانسه ماناش حاسين بقيمتنا وفخرتنا، نفتخروا كي غابت عداله انتقاليه في بلدان اخرى دخلوا في حرب اهليه. احنا الحمد لله تونس معناها منعتونا من حرب اهليه انتم. طبعا العداله الانتقاليه منعت تونس من حرب اهليه. باهي سيحات. لا انا عندي حاجه برك بالنسبه لهيئه الحقيقه والكرامه كملت خدمتها، لكن المسار عندي انا مازال لم يكتمل. ما زالت ما ثماش معناها حتى الالف نتاع الماضي ما وقعتش التصفيه نتاعو بالكامل. انا نحس روحي في عداله انتقاليه كامله. علاش السيد رئيس الحكومه رفض باش يقبل التقرير الختامي من عند الهيئه والله وكانوا ما يعترفش به؟ مانيش باش نتكلم قريب من حزب تحيا تونس. اي باش نتكلم باسمه، مش مش عنديش حق نتكلم باسمه، اما نتصور ان الحقيقه باش تقع معناها. نتصور انه باش يقبل التقرير هذا تطبيقا للقانون معناها. هو مع تصحيح المسار ولكن انتقد المسار. راهو من حقنا ننتقدوا المسار. انت كيف تنتقد المسار تولي معادي للعداله الانتقاليه. لا كل خيرك انتقد المسار. سامحني تو تقول ما تكلمش باسم رئيس الحكومه وانا شفت لك حاجات راهو فيهم برشا تحيز منك. انت قلت معناتها تو حقه النداء يطلب بصفه رسميه الاعتذار هكا ولا من يوسف الشهيد رئيس الحكومه. لا طبعا انا مساند للسيد يوسف الشهيد بكل وضوح، لكن مش باش نتكلم باسمه.
ما عنديش الحق نتكلم باسمه. حتى خرجت في الصباح معنا في عنوان كبير وكاني نتكلم باسم الشاهد. انت موجود في تحية تونس، موجود كرئيس لجنه الاشراف على عمليه الاحتراق. كل كتاباتك تدافع عن الحزب والحكومه، ودافع على السيد يوسف الشاهد واللي اعتبره مستقبل تونس. تعتبر مستقبل تونس؟ اي نعم، اي نعم. وتوا والمسؤوليه اللي قاعده تقع توا كي يقولوا مسؤوليه الحكومه ما فيهاش يوسف شاهد برك. يوسف شاهد رئيس حكومه، الحكومه فيها حركه النهضه، فيها لا قلت لك اذا كان ثم فشل في الحكومه راهو ما نجيوش كل شيء. اي حاجه تقع في الجمهوريه يقولوا يوسف شاهد هو السبب. فيها لا خاطر موجوده الحكومه فيها برشا احزاب. اما لوتوكريتيك النقد الذاتي راه مهم راه. باهي سي طبعا. وانا كان ترجع الكتابات نتاعي معناها حتى خلي سي سمير عندك سؤال، عندك سؤال خطير وساعق للاستاذ خالد الكريشي لهيئه الحقيقه والكرام. صراحه خالد انا نحترمه، اي نعتبره ممكن معناها نقطه ضوء كبيره في الهيئه على مستوى معناها شخصي، ولكن يعني خساره لتونس. خساره؟ اي خساره 9 سنين وخمسه لا خساره لتونس ضيعنا. لا خالد شوف يلزمك اونيتمون لا بربي لا مش مساله تشاؤم، نتفائلوا بخير تونس مستقبلها خير. خلينا نعترفوا بالواقع متفائلين. مقولة سمير احنا متفائلين ونحبوا. اسمع البلاد هذه صامده نجي نقول لك، وتونس ستنتصر بحول الله على المحن نتاعها. مازلنا نعترفوا اللي المسار هذا كامل كان فاشل وزرع الاحقاد وتمشوا في القبور نتاع مناضلين كيما صالح بن يوسف دستوري والزعيم بورقيبه وتشكوا في الاستقلال. ليه نقول لك احنا حنا ملف الزعيم بورقيبه ضحيه فيه كضحيه. حنا ملف الدوائر القضائيه المختصه رئيس الاسبق الحبيب بورقيبه ضحيه على الانقلاب الطبي، يعني وقع عليه انتهاك حقه حجزه دون موجب قانوني. ولكن اتهمتوه بالتواطؤ مع الاستعمار. لا يا سيدي صحيح ولا ما حناش ملف احنا هو تصريحاتكم في الاعلام وفي البلاتوات. يا سمير احنا رانا ننظر هذا لا سامحني يا سمير رانا مش احنا نشكوا بالتاريخ. احنا جبنا ماده انتم ما عندكمش الحق. شككتوا في استقلال البلاد، شككتوا في استقلال تونس، شككتوا في استقلال تونس وهذا قسم التوانسه. والله العظيم هذيك شوف اكبر جرح على خاطر شوف الدول الكل راهو الخطأ نتاع الأنظمة موجود في ثورة الجزائر، الثورة البلشيفية، مئات الآلاف نتاع الروس تقصت، مقابر جماعية، لي شامبر غاز، وما صارش اللي صار في تونس. تخوين وتجريم التاريخ الوطني والقيادات الوطنية اللي في قبوراتها الله يرحمهم. الشعب التونسي كان متصالح مع نفسه، الشعب التونسي ثار على الفقر والميزيريا، ما ثارش على استقلاله وعلى أمجاده وعلى الرموز الوطنية متاعه. شوفوا نوصلونا ويحب على أساس هذا الخراب نبنيه المستقبل والأمل. الأمل سنتجاوز خرابكم وسنبني الأمل. سمح انت حاسبني بالتقرير الختامي. لو انك تراجع التقرير الختامي وتلقى اللي موجود فيه كلامك انا لا يحاسب هو على 5 سنين. لا التقرير الختامي اضافه الى ذلك يعني هو الاستقلال لا يوجد اي شوف لا يوجد تصريح، لا يوجد اي عضو في الهيئه شكك في استقلالته ابدا. وقلت فما ابدا السيده سهام بن سدرين، السيده ما دامش تشكيك في لا شككت انا في التنفيذ شككت في استقلال تونس. بالعكس راه فما وثائق سريه مخفيه. انا لا اقبل يا سمير. انا فرنسا هي اللي تستعمل وتستغل في الثروات. يا سيد مش تفهم في حاجه مشكلتنا شيء هي التطرف في كل شيء. هو ربي قال ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محصورا. احنا اللي يقول لك لا هلكتوا يا اخي يقول لك الزعماء اللي توفاوا صبابتهم في قروسنا ومحلاهم وخدموا البلاد، اما زاد هما غلطوا كي غيرهم. بن علي خدم البلاد في حاجات وغلط كي غيره. انتم كهيئة عملتوا حاجات وغلطوا كي يعني اسم نسبي تستعرف كمان نسبي حاجه برك معناها هو نوع من السؤال على وزاره تملك الدوله. علاش في التوصيات طلبتوا بالغاء وزاره تملك الدوله؟ طلبتوا بالغائها تماما. ما نعرفش هذا سؤال معناها فقط وكهو. باهي سي خالد
باش تجاوبوا يعني هو في اطار يعني اعاده في اطار توصيات اعاده هيكله اداره نزاعات الدوله بجعلها في هيئه كما هيئه قضايا الدوله في مصر. هذيك اعطاء استقلال واحد. لذلك انا بالله باش نعطي كلمه اخيره ربما شويه اللي دكتور سمير غير صحيح. انا الوالد الله يرحمه تحصل على وسام الاستقلال من الرئيس الاسبق لحبيب بورقيبه بصفته مناظر الحركه الوطنيه. لا اقبل انا حتى تكون في الواحد حاسبني بالرسميات بالتقرير الرسمي. لا يوجد فيه تقرير رسمي التشكيك في استقلال تونس. انا عندي كلمه ختام اما قبل يا انتهت الحلقه. انا جبت لنا الكتب نتاعك سي خالد وما نجموش نتجاهلوهم واحنا بالتزامن مع معرض الكتاب والكتب نجم نتكلم سي مقداد. لا نسال فيك على كتاب. خليني نكمل ديما. جبتوش شنو الكتاب؟ مسافر زاده الحقيقه. واضح. باهي هذوما الكتب نتاع الاستاذ خالد الكريشي. الكتاب تونس من الثوره الى الدوله حديث ما بعد 14 جانفي 2011. كتاب عن العشق والثوره حديث قبل 14 جانفي. كتاب حين تركت ظلالي على الجدار. وكتاب الاعتراض على الأحكام المدنية طعن أم دعوة. وكتاب صورة الوالد مجموعة قصصية. وكتاب مسافر زاده الحقيقة قراءة في مسار العدالة الانتقالية والانتقال الديمقراطي. هذا الكتاب الذي قيل فيه الكثير. وكتاب قصائد انتقالية مرايا العشق مرايا الثورة. وفي ختام الحلقة ذي حبيت نقول حاجة مهمة ربما تهمشت شوية في وسائل الإعلام ولكنها مهمة برشا. في الأسبوع هذايا صار يظهر لي كلكم سمعتوا به صار حادث في ولاية زغوان في منطقة سوغاس بالذات مع تمدية الناظور. حادث نتاع شاحنة تنقل في الخدامة في العمال نتاع الفلاحة كل يوم. المنطقة هذه منطقة محرومة برشا كيما برشا مناطق في الجمهورية ولكن احنا ما نفيقوا كان كتصير مأساة كان كتصير معاناة وبعد نعاودوا ننساو إلى المأساة القادمة. هذه مأساة كبيرة صارت في منطقة سوغاس. الشاحنات هذوما يعبيوا العمال نتاع الفلاحة بطريقة غير قانونية ولكن مضطرين للأسف اضطرارا وقهرا. صار حادث مرور حادث كبير انقلبت فيه الشاحنة توفاو زوز من أولاد الزواولة زوز بنات صغار واحدة عمرها 22 سنة وواحدة أصغر شوية. للأسف دم الزواولة رخيص دونك ما لقاوش الاهتمام الكبير وتلزوا حتى باش يحتجزوا المعتمد اليوم في المنطقة هذه. إن شاء الله في بلاد تفتخر بحرية المرأة وبإنجازاتها في مجال حرية المرأة عيب وحرام أنه المرأة الريفية ديما دمها رخيص وديما موتها سهل وديما تصير المآسي هذه وتتكرر. أنا نحب في ختام هذه الحصة إلى روح الزوز بنات اللي توفاو ولاد الزواولة على الأقل نهديو الغنية هذه لعلها تحرك ضمائر المسؤولين وينتبهوا المآسي المرأة الريفية. راهو نعاود نقول حرام في دولة تفتخر بحقوق المرأة ولكن وراء الشعارات توجد هذه المآسي للمرأة الريفية. هذه غنية ليهم نختم بها هذه الحلقة وإلى اللقاء في الحلقة القادمة. هذه غنية من القلب تحييهم اللي عايشين لينا ولا ريف ولا مدينة لو العرق ايديهم ويذوبوك الشمعة ويخبيوا الدمعة على عيون اهاليهم الناس اللي تعاني ونساتهم الاغاني